بسم الله، توكلت على الله. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير. البنات، جبت لكم واحد المعسله مقيرط اللي نوجدوه رمضان، سهرات رمضان، بواحد الطريقة سهلة بزاف بزاف، طيبيه في دقيقته، ما تبيتيه ما تتعبي، وبواحد الطريقة تاني astuce اللي باه بالخف تخدميه ويجيك مرمل ويجيك شارب ويجيك بزاف بنين. نفوتوا على بركة الله، نشوفوا الوصفة والمقادير وكيفية صنعها. هذا الكاس عبر، درت ثلاثة منه سميد متوسط مش شكاره نيشان، درت ثلاثة. وني دايرة ما نديرش الفرينه، انا راني دايرة ربع، نص كاس تاع السميد رطب تاع المسمنه، راني دايرتها معاهم نص كاس. عندي هنايا قرصة الملح، نديروا الملح على بال. عندي هنا شوية شوية تاع قرفه، بغيتي ديريها انت، بغيتي ما ديريهاش. عندي مغرف تاع سكر. نخلط هاد النواشف، خلطهم مع بعضهم مليح. عندي هنايا كاس غير سبوع دايرتها تاع بين مغرف معمره، بهاد المغرف عمرتها تاع السمن، ذوبتها وزدت كملت بالزيت. ونبسسها هكا غير قيمة ما تلمي، ما فيها حك بزاف ما والو. تكون نعطيكم واحد l'astuce اللي بالخف تصنعوها. وندير كيما هكا بهذه الطريقة، قد ما دخلت فيه السميد في بلاصة اللي نقعد نحك بيدي هكا. اللي ما عندهاش ال hachoir تحك، تقعد تخدم فيه واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق، وتحك هذاك في يدها حتى تدخل مليح هذاك السمن وهذوك الصوالح ويرطاب السميد. انايا ندير هاد، صبت هاد l'astuce ساهله، نجيب ال hachoir وندير فيها، نقسمها على زوج خطرات، نديرها في ال hachoir، هي اللي تقوم لي بديك العملية تاع الحك، تقومها لي بالخف. نكمله، نقسم على زوج، نفوتها في ال hachoir ونعاود. مع العسل التمر. هذا هو، كل مرة نجبد منه، انا نخدم هكا، نجيب ال quantité ونخدمها. ها هو، شوفوا، قلت لكم البنات اللي كي ديروه في ال congélateur ما ييبش. ها هو قاعدة طري، شوفوا، ها ما يبش. راني جبدتها غير دركم ال congélateur، راني دايرة فيه القرفه، راني دايرة فيه الملح، بصح راني كنت دايرة في ال quantité، درك نزيد شوية. باش نزيد له، زدت له هنايا البنات هذه شوية تاع القرفه، زايدة فيها شوية تاع الكبابه طحنتها معاها، نزيدها لهنايا. ونزيد له مغرف تاع جلجلان محمص، مغرف تاع جلجلان محمص. دايرة له الدهان، دايرة له كلشي. نزيد له، نعجنه مليح، نخلط هادو، راه فيه الملح، خادمتها كاع مكملاتها. دروك نبغي نزيد له هذا اللي نزيدهم له، ديال الفتيته تاع المزهر في يديا. البنات، صنعت هذاك التمر وهكا كورته، هذه ما صورتها لكمش كامل تعرفوا، درت هكا des boules صغار كورتهم. وفوتو نخدموا المقروط تاعنا. هذا المقروط يوجد لك وليداتك. شوفوا البنات، هاي وين العجينة تاعنا، نشوفها لاصتها شربت لي، راها مليحة. انايا كي تسي لاصتيها شربت، زيدي شوية تاع الماء وما زهر وعاودي تطريها. نقبض بهذه الطريقة، شوفوا، نقبض هكا. غنستعمل انا هذا الطابع، غنستعمل هذا الطريق. العجينة ديريها على كفك، طريقه سهلة، كل البنات المبتدئات يعرفوا يخدموها. صنعيها هكا على كفك. شوفوا البنات، ها هي وينه هذيك الكويره تاع التمر، حطيها في الوسط ولميها عليها، لميها عليها كما بديتيها، عاودي رجعيها كويره هكا، عاودي جيبي داك الطابع تاعك. شوفوا البنات، هذا الطابع صبتها pratique انايا ودرت به هذا تاع الصابلي، ديريها هنا في وسطه هكا. ها هي وين البنات، سهلة سهلة بالخف تكمليهم. انا كنت خدمت حبات. وجيبيها كملي كامل المقروط تاعك، جيبيها هي وينه، الدمري منا، ها هي وينه تدمري وجبتيها. ها شوفوا البنات كي تجي دايرة، يجي بزاف. شوفوا البنات، نكمل كامل المقروط تاعي بهذه الطريقة ونرجع لكم. البنات، اللي ما عندهاش هذاك الطابع. انا هذه الطريقة تاعي التقليدية اللي كنت نديرها تاع رمضان في المقيرط تاع رمضان. شوف نديرو كيما هكا، ندير حرابش، ندير حرابش. نصنع التمر بطريقة سهلة وبالخف تقطعيه. انا هاد المقيرط طريقه ونعاود نقطعها مقيريط صغير. بهذه الطريقة البنات. البنات هاني بديت نقلي في المقروض تاعي، جبت هكا ثاني درتهم في العسل. شوفوا درت العسل صنعته في البيت انايا، انا العسل ما نشريش نصنعه وين البنات. شوفوا كي داير، نصنع بالعام، نصنع تاع العام، نصنع كل قيس عندي العسل كي يكمل نعاود انا نعسل فيهم، نخليهم واحد الدقيقة ولا زوج ومن بعد نقلعهم، يشرب العسل شوية ومن بعد نقلعهم. البنات هنا كملنا مع المقيرط تاعنا. شوفوا جا بزاف بنين البنات، شوفوا الحبة كي جات دايرة وجا معسل وطري بزاف وشارب حتى لداخل. شوفوا البنات شارب، ها هو شوفوا البنات طراوته، يجي بزاف بنين وخدمه تاعه خفيفة فيه ليه تصنعي même pas 10 دقائق، même pas نص ساعة وانت حضرتيه وجدتيه. امينه درت لها هذاك تاع الطابع، ها هوينه درت لها القرنفل تاع، وتبارطاجوا مع الاصدقاء والاحباء. والبنات شوفوا التمر كنت لكم، والى الملتقى ان شاء الله.